عجبك المساج؟ عالمي عالمي، phénomène phénomène يا خويا. باهي، تو خليني نركز باش نعمل طرف يوغاتا، ماشي ما نفيق شوية. يا بابا ركز، ما تركزش انت، شكون باش تركز؟ ياك طلعت لي ساحر انت، magicien تبارك الله عليك. مالاش تخايب انت، علاش البنات يحبوني؟ البنات؟ mais bien sûr البنات يا قيس، البنات يحبوا اليدين الحنان. باهي باهي، شد هاي يدي برجولية مان، ماني وخيك، وريني فازة ولا فازتين خليني نسلك بهم اموري. باش تسلك امورك بهذه؟ هذه حتى كاسه نتاع حمام ما جاتش. باهي، كاسه ولا مش كاسه؟ ça va ça va، نبداو. تشد الصباع، حس بالصباع، حس بالصباع. الو؟ oui oui، معاك معاك. لا يزيك، ابدا بهذيا ومن بعد يعمل ربي. توا خليني نركز يعيشك. خويا ركز يا خويا ركز، ماكش normal ماكش normal، منين هبط لي؟ برا خويا، هاي نعملوا يوغا هاي. اعرف حاجة عن حياتها الشخصية. Tu respires. مش فاهمه انا موجودة هنا Tu expires. هنا اسمك ورقم تليفونك ضمن اسماء كتير عند البنك. على العموم احنا متشكرين، لو احتاجنا لك. وانا قاعدة في الاوضة. اوه حوت، شنو هي الرؤية عندك؟ رؤية واضحة ولا غبار على السواحل. صحيت. شنو هي الهمجية يا اخي؟ مفتي الجمهورية سيادته ولا نشره جوية؟ شنو؟ واحد. لا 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 يا ولدي، سيب عليك من هالمارك، خلي يموت موت ربي، عرفت كيفاش؟ زيد طلع من la famille. بالعزوز خرجت رئيسية. عندك الحق، خرجت في سبرنا ما ترجعش. واحد. تقول ضربوا تريسيات يا هاي يا حبيبي، نذهب في حال سبيلنا. هاي والله مارك يا ودي، والله مارك يا والله حوال، يا والله حوال. لا عائلة ذي، البو يبقبق، الطفل تبقبق، الناس كلها تبقبق، فهمي بقبق لي وانا قاعد كي الاطرش في الزفه، معناها كيك وحدي. حماتي. حماتي. حماتي شبيك تحكي وحدك؟ نحكي وحدي انا كيك هبلت تساليني؟ احكي لي انا حماتي، عنقني انا راني je te soulage. te soulage؟ شنو يا بنتي صرعني؟ حماتي حماتي يا وهيبة افهمي يا ما. حماتي شو اعمل يا ولدي، شبيكم؟ مش كيما اللي في مخك راه. اوه وعليك يا حبيبه، اوه غسلت تربيتي فيك، ايش باش يقولوا عليك الجيران يا حبيبه؟ والله ليه؟ اما يزوجوا البناويت للدار، نموت انا نموت يامي والله ليه؟ لا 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 يا حوض، كلمة لا، كلمة لا، بطاقة تعريف. هذا الكل بطاقة تعريف؟ جعل نقبلها عليك يا عمل الله. ما نردوهاش نحن. لحظة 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 لحظة، هاي ظهر لي تبعك انت العزوزة ذي. ترى نشوف. جبتي لي حميرة مضرح من بو منديل، ايش بيك يا اخي تحب ترشقني؟ شفيك ترشق لك وجهك توا عيب عليك. والله لا تتا من باريس جايبته هذيك. كلمة لا. شبيك مش فهم؟ لا شيء شيء. ça va وهبة؟ الحوت هذايا تبعك انت؟ نعرفكم وهبة صاحبتي، حوت خويا الكبير. تشرفوا. هيا لا. نحن ديما نفدلك وكيكا راهو، تفدليك وبرا تفدليك. très sympathique très sympathique. ايه بنيتي احنا ديما هكاك، عرفت كيفاش؟ هكاكا بالضبط. عيلتنا كيكا. شبيه ساقك زاد حبحوب؟ يا ودي انا نمشي وساقي تلوط. لطف عليك يا تاتا، لطف عليك، ان شاء الله فيا ولا فيك، لطف عليك. حالة معاك. سيرين قوم ما تثلج. حما برا امشي انت ما تثلج، تو انا نمشي نجيب خالي يجي يعمل لها مساج. فما حتى راجل مساكين العزوزه يا حوت، اقسم. يا حوت خالة مش راجل، مش غريب، مش راجل جملة. مع السلام سلعك الزندياني هذاك بري عيطي لها خالك، بري مش مشكل، بري يا حوت. طيلها. مصمم انه يتجوزني. اقتحم حياتي فجأة. لا. وعرف كل تفاصيلها. شبيك شفما يا اخي؟ لي هذا داخل خارج كي القجر. يا خالي يجري. شبيك شفما؟ اش صار؟ خالتي حبيبه. شبيها؟ اش عملتك؟ يا ولدي ساقها تلويت، توجع فيها على الاخر. تتقص. شوك الساقين عاد انت اللي تحكي عليهم. هيا خالي امان نعملها مساج امان. ça va pas. انا بعد قرايتي والدكتوراه اللي عندي واللي عامله الكل نمشي نمسد ساقين الهرقمه؟ انا توا ومبه عايش. مبه. تي هيا برك خد تنقص علينا من الجوجمه. شنو فيها انا تساقها تقص ولا تقعد جوج بيعجب. المسلسل هذا بدا عنده برشا. ابيض من هنا، ابيض من لا جوه. درجينا كيك. انا عايزه احب. حلاوة. سيرين ميتيو. يعني نتفرج في المسلسل بربي ويني. وتاتا حبيبه الموجوعه. Où est la patiente؟ انتي خال سيرين؟ دكتور نوفل خال سيرين، اما كيما خوها يحبها برشا. Enchantée. OK. مجرد اجراءات يا لسه مريم. بص على الصورة دي كده. ما لو حي ده. تعرفي صاحب الصورة دي؟ Impossible. Impossible. طلع هو. عرفته ساقط. لا اكيد مش هو. لا لا خالتين فيه. لا انا اقصد ما خالتين فيه محلي ساعة خالتي ظلمني ظلمني طفل يا ولا مسلسل. يا فندم زي ما قلت لحضرتك. انت عملت entorse، ويلزمك ترتاح quelques jours باش les tendons ما يسالش ما. Oui bien sûr, bien sûr. عاد قلت لك باش les tendons laxistes نتاعك يرجعوا لبلايصهم، وزيد عندك les mollets يابسين شويه. ماكش قاعدة تشرب في الماء؟ الحقيقة pas trop. Pas trop. تباري راسك تقول تندة تاع قهوة. يا معلم بديت شي تو يقصد ربي خوي. اي انا قاعدين نخدم، مش قاعد نعمل انا تو. لازم ال patiente تحس باللي فيه اللي قاعد نعمل فيه. شنو تو باش توريوني خدمتي انتوما؟ واه. لا لا لا، اخدم على روحك، اخدم على روحك. عاد قلت لك حبيبه عندك les ligaments latéraux. كون؟ Les ligaments latéraux. عرفتهم عرفت. باش تجيك وجيعه في ال tibia ومن بعد في les jambes. حم يا اخي sûr قلت لي السيد هذايا يرحم عمي. والله apparemment طلع يقلي ويشوي même temps. تريش فيه كيفاش قاعد يتصرف من قبل apparemment passe-partout السيد. حبيبه سيدك ظهر لي خير شوية تو ça va. شنو هي خيرة شوية؟ يا اخي واش يفهم من اساسه؟ خلي نوف. الروت خلينا نوف. لا اقصد ربي اي. Non خلي شوية s'il te plaît حماتي، رتحني على الاخر. واه شكون حماتي؟ هاي سيرين حاجتها بيك. هاي تنقول لك من بعد. هاي سيرين حاجتها بيك. شوية ساعة ذيك يلزمها تخو مساج في النهار. جاي تروح مساج في النهار. هاي خلينا نوفل يرحم والديك c'est bon. باهي استنى استنى ساعة خلينا نعطيها ال carte visite نتاعي. انا carte visite هيا يرحم والديك. اي باهي ستوشي عايشك ستوشي. شنو وين ستوشي؟ شتوشك شفناها قبيلة فوق الطاولة. هاي خلينا فوق الطاولة، سمعتيش فوق الطاولة؟ هاي فوق الطاولة. مانيش مصدق شو صوابعك تعبين، شو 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 قداش تعبين، شو c'est incroyable. اغزر لي بالكريمه هذه الضربة باش نعمل لك مساج على صويبعاتك باش يرجعوا في forme. انا نفسي تاخدني في حضنك. والله قلت لي كده، والله قلت لي كده في الحلم. فاش قاعدة تحس؟ دي شيء اسكت. وتاو باهي باهي. حلو انت بتعيطي بس ده مش معناه انك بتعيطي. فاش تعمل خويا؟ حتى شيء. سيرين قبيلة الخاتم وحللها في يديها، اخي حبت تنحي صباحها، قالت لي يا قيس يا قيس عاوني يا قيس، وين مشيت طول حطيت طيف كريمة وقبيله حبت نحي صباحها من الخاتم اللي في يديها، خاطر يديها واحدة في صباحها من قبيلة. خالي ça va؟ على حبيبه انساها مش باش تبرع حبيبه، وما يخليوك تعمل حاجة. جيت باش نعطي carte visite نضرب على ستوش خويا ما لقيتوش. وانت تعطي في carte visite لحبيبه؟ اش قلت لي بربي؟ ستوشك ما لقيتوش؟ ما لقيتوش، déjà حبيبه قالتك جات شافته فوق الطاولة خليته لهنا. يا اخي هي وقتاش رات؟ كيما يهدد بحذانا اليوم للدار. ايواش هاي لحظة نجيتكم هاي. شنو سي قيس؟ خويا تمام. وانزاو نلحمها. شنو؟ انت ça va pas في مخك انت تلحم في حبيبه؟ انا حبيبه يا ودي ça va pas. حبيبه شوف رحمة خالي بالقصة ما لقيته طايح في القاعة.